السلام عليكم، مرحبا بالمتتبعين والمتتبعات ديالي، مرحبا بحبايبي اللي كيتبعوني على القناه. هاد الليله غادي نصايبوا الكوساميه اولا الباستيشيو. كنت كنوجدوا العشاء وقلت علاش لا غادي نتقاسموا معكم. هو طبق اللي بنين وزوين بزاف، مؤخرا ولا كلشي كيبغي يذوقوا في المطاعم اولا يصايبوا في الدار، دونك علاش لا نتعلموا كيفاش نصايبوه. هو الى سامبل وما كيحتاجش المقادير بزاف. السر ديال النجاح ديالو كيعتمد على قرمشه الفريت والفرomاج، هو اللي كيعطيه داك البنه وداك اللذه ديالو. سي ان بلا دونطري، دونك الاغلبيه يقدروا ياخذوه او لا يصايبوه كوم بلا برينسيپال. دونك هنا كي كتشوفوا انا ديجا راني قطعت الفريت ديالي ودرتو في الماء. الوغ انا غير حيت سالالي لي فريت اللي كنشريهم اللي كناخذهم ديجا سورجولي، باش تحصلوا على فريت بنفس القرمشه. كتاخذوا البطاطا تقشروها، تقطعوها بيان سور، وتقطعوها يكونوا لي مورسو متساويين. كديروها في الماء بارد، من الاحسن يكون الماء بارد او لا مثلج. كديروا معاها معلقه ديال الملح ومعلقه ديال الخل، وترجعوها تحطوها في الثلاجه لمده نص ساعه على ما توجدوا شغلكم، وترجعوا تمسحوها مزيان، تنشفوها من الماء، وعاد تقليوها في الزيت يكون سخون بزاف او لا في لي فريتوز سون ويل. سافا دو سوا. بهذه الطريقه كيجيكم الفريت مقرمش. وبالنسبه للكوساميه ماشي شرط ان الفريت يكون سخون، لان الكوساميه دارت بالنسبه للناس اللي يقدروا كاريمون شاط لهم الفريت من الغداء او لا. مهم صايبتو شاط لكم، واخا يكون بارد كتقدروا تستعملوه في الوصفه، دونك ماشي شرط انكم تصايبوه سور بلاص. دونك خليكم معايا، انا غادي نمشي نخلي الفريت ديالي يزيد يبرد في الثلاجه، ومن طو غادي نوجد الكفته ديالي وغادي نوجد لاصوص ونرجع معكم. دونك هنا بالنسبه للكفته ديالي انا غادي نبدا التتبيله ديالي. الكفته هنا عندي تقريبا، حيت غادي ندير بلا اللي غادي يقتل دو بيرسون، جوج ديال الناس. غادي نتبل الكفته ديالي، غادي ندير فيها شويه ديال المليحه، شويه ديال الابزار، التتبيله العاديه اللي كديروا في الكفته. غادي نزيد عليها شويه ديال الثومه فودر وشويه ديال البصله فودر. انا كتعجبني البنه اللي كتعطي الثومه فودر والبصله فودر مع الكفته، مي كتبقى اختياريه، كل واحد يتبل الكفته بالطريقه اللي كتعجبو. حيت التتبيله كتبقى وشوا شويه سكينجبيل، ماشي بزاف، غير واحد المغزه بحال غنكذب. غادي نزيد شويه ديال القزبر المعدنوس، انا كتعجبني البنه ديالو مع الكفته لانه لا راجلي. وغادي نزيد واحد النقيزه ديال السوداني حسب الذوق، كتبقى اختياريه. كي قلت لكم التتبيله ديال الكفته كلها وكي كيحب يعملها. بالنسبه لي كتعجبني الكفته بهذه الطريقه. صافي ندخل التوابل ديالي في الكفته مزيان. قبل ما نطيبها هنا بالنسبه للكفته ولا بالنسبه للفريت حاولوا ما ديروش فيهم الملح بزاف. حاولوا من بعد غادي نستعملوا الفرomاج، والفرomاج غادي يكون مالح حيت انا كيعجبنا الفرomاج الاحمر. دونك حاولوا ما تكونش مالحه بزاف. زدت فيها غير شويه ديال الملحه لان جاتني باسله كاع. صافي سيبون، دابا غادي ندوز للتشحار ديالها. هنا مثلا راني بديت كنوجد في
غنبدا نوجد في لاصوص اللي هي لاصوص بيشاميل. كديروا واحد 8 معالق كبيره ديال الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده، وكتذوبوها مع معلقه اولا 2 معالق ديال الدقيق اولا ديال النشا. نتوما كتذوبوها كتخلطوها مع الطحين بهذه الطريقه. بالنسبه للناس اللي ما كيعجبهاش بزاف المذاق ديال الزبده الحالي في الصوص، تعوضها بالفرomاج مربعات. انا ما كتعجبنيش بزاف. شنو كندير؟ كندير غير شويه ديال الزبده، بحال دابا فاطمه ندير معلقه كبيره، كندير غير نص معلقه وكنكملها بالفرomاج. من الاحسن يكون فرomاج كريمي باش كيذوب دغيا. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. Oh no. دونك هيا البنات لاصوص ديالي من بعد ما عقدات. هنا كنجي بالنسبه للكفته اللي وجدت قبيله، هذه كتبقى اختياريه. انا كنزيد لها شويه ديال لاصوص الجيريان وشويه ديال الموطار كيف كتعجبنا النكهه ديالها. مي هاد لوبسيون راه كتبقى فاكولتاتيف. دونك قلت لكم هذه راه كتبقى حسب الاختيار وحسب الاذواق، ماشي اوبليغاتوار. انا كيعجبني غير نزيد نسمها بهاد لي دو صوص هادو. ودابا غادي نابلوشي الفرomاج باش نخلط كلشي. الوغ دونك دابا غادي ندوز باش غادي نابلوشي الفرomاج. بالنسبه للفرomاج اللي تقدروا تستعملوا في القسميه، سواء الفرomاج الاحمر ومعاه الفرomاج موتزاريلا والفرomاج ديال الساندويتش، الفرomاج اللي مربعات. انا الموتزاريلا ما متوفراليش هاد الليله، غادي نصايبو غير بالفرomاج الاحمر. وتقدروا توصلوا ديروا الفرomاج ساندويتش والموتزاريلا، يعني نورمالمون راه بالفرomاج ساندويتش والموتزاريلا باش كتجي داك التعديكه. ولكن انا راجلي ما كيعجبوش الموتزاريلا بزاف، كنخلطو ديما ملي كنديرو كنخلط الموتزاريلا مع الفرomاج الاحمر. ودابا حيت ما متوفرش غندير غير الفرomاج الاحمر والفرomاج ساندويتش. اول حاجه كنزيدو الكفته اللي عندنا على لاصوص بيشاميل، وغادي نزيدو معاها او ميم طون الفريت. هي تقدروا تزيدوا كتر ديال لاصوص بيشاميل، ولكن حنا ما كتعجبناش الصوص تكون كثيره. غنزيد الكميه ديال الفريت اللي كتبقى حسب الاختيار. وعلى نار مهيله غادي نبدا نخلط مزيان لو بلا ديالي. نزيد معاه الفرomاج،
هاد الاضافه الفرماج للداخل كتبقى اختياريه ديما. دونك هنا بالنسبه لو بلا ديالي قبل ما ندخلو الفران غادي نديرو في هاد الطاجين هذا ديال الطين اولا اللي كيقولوا له التاركه. بون لا تراديسيون دوبي توجور انهم كيبريزونطيو في هاد لو بلا، ولكن سا نوبيش انكم تقدروا ديروه في اي مول عندكم. دونك غادي نهرق بعدا لو كونتوني ديالي في هاد الطاجين. دونك هنا من بعد ما فرغت المحتوى ديال لو بلا ديالي هاد الطويجين هذا كنتسرحوه. هو دو بريفيرونس ديروهم في طويجنات صغيورين، ولكن انا ما عنديش، انا كنت خدينا هذا يا دو بريفيرونس بريزونطيوهم في ان مول ولا في طاجين اللي يكون صغر من هذا، ولكن انا ما عنديش. دونك قضيت بهذا اللي عندنا حيت انا عندي غير كبير. الوغ من بعد كنجيو انا الفرomage ديال الساندويتش اولا فرomage مربعات، كنجي انا كنقطعو. جو بريفير انني نقطعو هكا دي مورسو احسن ما نحطو مربعات كاملين. الفرomage راني شندلت وتقطع ديال الزربه. دونك بالنسبه للفرomage راه اي فرomage عندكم في الدار ماشي ضروري. نتوما شفتوا انا ما عنديش الموتزاريلا في الدار، بديت بالفرomage الاحمر. دو بريفيرونس انا قلت لكم كان الموتزاريلا والفرomage ساندويتش تخلطوا معاهم شويه ديال الفرomage الاحمر تبارك الله. سينو اي فرomage عندكي اذا كان غير الموتزاريلا بوحدو راه كافي. ودابا غادي نجي ونزيد فوق منه الفرomage الاحمر، نديرو اون تري بون كوش من الفوق. السر ديالها هو داك لاكوش الفرomage اللي كتجي من الفوق. دونك قلت لكم عندك الموتزاريلا ديري الموتزاريلا من الفوق، عندك الفرomage الاحمر ديري الفرomage الاحمر. غير بالنسبه للفرomage الاحمر قلوا من الملحه في لا بريباراسيون. عندكي بجوج خلطيهم كيجي لوغو ديالهم زوين بزاف، يعني موتزاريلا والفرomage الاحمر. دونك هنا كي كتشوفوا غادي ندير اون تري بون كوش بالفرomage حتى يتغطى لي لو بلا ديالي. وداكشي علاش قلت لكم هي راه تقدروا ديروها يا اما كوم اونطري، لان هي نورمالمون راه سي ان بلا اونطري. سينو ديروها بلا برينسيپال لانها بقوه اللي فيها الفرomage كتقهم وكتشبع. دونك فوالا البنات انا ديكوريت غير شويه من فوق الترقه ديالي وغادي ندخلها دابا للفران. اللي ندخلها للفران كنديرها في الوسط، كنشعل عليه من الفوق ومن التحت. كنكون بديت سخنته قبل ملي كنت بديت كنوجدها، ملي كنت كنوجدها في قلب الطاجين. ودابا غادي ندخلها حتى يذوب لي داك الفرماج مزيان حتى كيتقرمل له داك الفوقاني ديالو كيتحمر يعطي داك اللون ذهبي. عاد كنخرجها باش ناكلوها. نرجع معكم اون فوا توجد. دونك هانتوما الغزالات، هذه هي لاكوساميه ديالنا واجده وناضيه. كي كتشوفوا كيولي مذهب الفرomage. الا كانت الموتزاريلا راه كتولي كاريمون الفوقاني ديالها محمر وبصحه وراحه، راه كتجي بنينه. غير زعما جربوها، وكنشكركم ديما على الوفاء ديالكم التتبع ديالكم. بسلام عليكم.